Ice Bucket Challenge. اي شنو يعني؟ بالعكس، اصلا ماكو احلى منها، مي بارد وبالجو الحار. ALS جمعية تعنى بمرض التصلب العضلي. هذه الجمعية سوت حملة للتبرعات لمرضاها، وجمعت تبرعات ما تحلم بيها بمدة شهر. تورطت على عمرها، سوت حملة تبرعات لو انقلبت الدنيا. اللي يعرف والما يعرف جاب له دلو مال ثلج وطشه على راسه. غضب الله على روسكم. هيك بس مال تقليد اعمى. لوين نبقى نقلد؟ ليش؟ ليش ما نصير اصلاء؟ مو عندنا جمعيات مال شباب كاتلين ارواحهم يعيطون النهار كله بس يريدون واحد يتبرع لهم، ما حد يتبرع. شو ليش؟ ها؟ لو لان هذه جمعية اجنبية. بس ما محتاجيكم، وداعتكم ما محتاجيكم، خاصة انت عيني امهات الطوط، لان ما اقدر احكي. Ice Bucket Challenge. على كيفك على كيفك. ليش ما عندنا مآسي وآلام نسوي لها حملات وتبرع؟ نسينا الموصل، سنجار، آمرلي، الأنبار، كركوك، الأيزيديين والمسيحيين والمسلمين الصار بيهم. تدرون ايش يصير بآمرلي؟ هيا باخ، بس ويا من تحكي؟ انا اتحدى كل واحد انا دا قصده بالحكي اذا تبرع له بدينار لهاي المناطق اللي ذكرتها. بس العرب وين؟ وطنبوره وين؟